يعني الحياة هي مثل الخمس فصول أو الأربع فصول إذا بدكم، الشتاء والصيف والربيع والخريف. بس هلأ حكي عن الرياضة. الرياضة مش اللي بتشوفوها بيعملوها بالمكانات، شفط ونفط ولفط، مش بهالشفاطة بتشفطوا فيها وبتنظفوا البيت. هلأ في شفاطات ب$40 مدام توصل لك على البيت تشفطي هون وشفط وشفط، صرنا كيس زبالة يا أخوتي. ما بقى جسد هيدا، ما بقى مسجد وفاكن فيه ساجد. انتبهوا، هيدي مكانات ما تحطوها عليكم وما حدا يحط ايده عليكم، وما تروحوا تمشوا وتركضوا وتعملوا لي ماراثون ويمرطوكم. عاد اشتغلي بالبيت، مسحي شوي، اعملي هيك الازازات او شيء. واذا بدك حدا غمره حلوة كثير من ايد طفل، من بي، من ام، من حبيب. كل هيدي الاندية، النوادي اللي بتعمل يوغا، وكله اليوغا هي the science of the soul. هيدا كله تجارة اللي عم بتشوفوه. قديما رجالنا كانت هيدا ابو انطون وجريس كان عم ينكش ويزرع ويفلح ويقطع حطب ويجي على البيت عرقان ويقعد يتروق، يقوم الفجر. الحبيب محمد قال له أرحنا يا بلال، ما بقى في راحة. فإذا كل الأمور النفسية اللي عم بيحكي فيها خير جليس الكتاب. وإذا عندك صديق